السلام عليكم أحبائي في الله، مرحبا بكم في قناتكم دواؤنا بين أيدينا. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وصحبه أجمعين. كما نعلم أحبائي في الله أن في هذه الأيام تنتشر نزلات البرد المصحوبة بالسعال، خصوصا مع الاضطرابات المناخية التي تصاحب التغير في فصول السنة. وعادة ما تتسبب أعراض نزلات البرد في إفساد اليوم للشخص المصاب الذي يعاني من انسداد في مجرى التنفس المصحوب بالسعال في بعض الأحيان. وينصح الأطباء أحبائي في الله عادة بمحاولة كبح نزلات البرد من بدايتها قبل أن تتفاقم وتتطور لمرض شديد. ولذلك أفضل العلاجات هي العلاجات المنزلية الموروثة على أجدادنا. واليوم أردت مشاركتكم هذه الوصفة الناجحة الطبيعية، التي سهلة في التطبيق، ومكونها الأساسي مذكور في القرآن الكريم، وهو الزنجبيل والعسل. وقد ذكره الله عز وجل في كتابه الحكيم، فقال عن نوع من أنواع الشراب في الجنة مزاجها زنجبيلا. والمزاج من المزج، أي الخلط في الشراب بما يحسن طعمه ويجعله لذيذا. وقد قال حسان: يكون مزاجها عسلا وماء، ومنه مزاج البدن، وهو ما يمازجه من الصفراء والسوداء والحرارة والبرودة. ويقول عز وجل في كتابه الحكيم في سورة النحل الآية 69: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويستخدم الزنجبيل كعلاج طبيعي للتخلص من البرد والإنفلونزا والسعال. فالزنجبيل أحبائي في الله يحتوي على أهم العناصر المفيدة لجسم الإنسان، فهو يحتوي على البروتينات والحديد والفوليك أسيد والكربوهيدرات والسكريات والفيتامينات والمعادن، بالإضافة لعناصر الكالسيوم والبوتاسيوم والصوديوم. فهذه العناصر أحبائي في الله تخفف من أعراض السعال، حيث يعمل على اتساع الشعب الهوائية، فهو يقلل من إفراز مادة الهستامين التي تضيق مجرى التنفس، والتخفيف من أعراض الحساسية لبعض الروائح المحفزة للسعال، ويطرد كذلك البلغم واحتقان الحلق، ويساعد في تطهير الجهاز التنفسي. كما يعمل الزنجبيل على تقوية الجهاز المناعي لدى الإنسان عن طريق تحفيز التعرق. وأيضا يحتوي الزنجبيل على عناصر فعالة في القضاء على الأمراض ومكافحة السموم ومضادات الفطريات. وينصح بشرب 3 أكواب من الزنجبيل المحلى بالعسل للتخلص من السعال بفترة قصيرة وتخفيف الآلام المصاحبة للسعال. كما وينصح بعمل تبخيرة قطع الزنجبيل الطازجة قبل النوم، والتي تساهم في طرد البلغم. أما الطريقة التي أستعملها أنا وعائلتي وأنصح بها كل معارفي لأنها مجربة وفعالة سبحان الله، وهي أحسن بكثير من الأدوية التي تباع في الصيدليات والتي تعود علينا بآثار جانبية تضر صحتنا. والوصفة أحبائي في الله كالتالي: فيجب عليكم أن تأخذوا كأس ماء ساخن وتضيف له نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، وكذلك ملعقة صغيرة من عسل طبيعي إذ توفر. ثم تقول: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير، وتشربه وتنام مباشرة، مع الحرص على أن تتغطى جيدا لكي تتعرق
ويطرح جسمك جميع الفيروسات الضارة. وستلاحظ الفرق بعد 3 ليالي. كل ليلة اشرب كأس ساخن من الماء والزنجبيل والعسل وهكذا، وإن شاء الله سيتم الشفاء بعون الله تعالى. سبحان الله الذي جعل الدواء بين أيدينا وفي متناول الجميع. أحبائي في الله، إذا أتممتم هذا الفيديو إلى الآخر، المرجو منكم ترك تعليق بالصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ومشاركة هذا الفيديو مع أصدقائكم على الواتساب ليستفيد غيركم. شكرا لكم وبارك الله فيكم.